أسماؤك الحسنى ملأنا جناني، من أي إعجاز وأي بيان. وسعت صفاتك ما تشاء بلاغة، وعلون فوق تخيل الإنسان. وأنا الفقير إليك فاغمرني غنى، يا واسعا بعطائه الرحمن. ضاقت بعبدك كل أرض رحبة، أنت اللطيف به ولطفك حاني. ألوذ بأسمائك الواسعات لأغرف من حوضهن الصافي. فيا قلب هذا طريق النجاة، تمسك به واعتصم واكتفي. فهيا إليه تعرف عليه، تعرف عليه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولدي سقط في المدرسة، أنا أم فاشلة. مديري ما رضى يعطيني استئذان، مديري حاط علي. بزنسي باليوم الأول ما باع، بزنس خسران خلاص. يا كثر المواقف اللي بسرعة نصدر عليها الأحكام سيدة. هذه من الأمور اللي تخلي الإنسان في الأزمات هش نفسياً، لأنه هو عنده تسرع في إصدار الأحكام. الله سبحانه وتعالى في القرآن علمنا بطبيعتنا، يدري إن الإنسان طبيعته العجلة، وكان الإنسان عجولة. فقاعدتنا اليوم نبي يصير عندنا عدم تسرع في إصدار الأحكام. تدرون شو يسمونه؟ يسمونه distress tolerance. distress tolerance ما له علاقة بالأحكام، بس لها علاقة في تحمل إنك أنت الحين تصبر، الحين ما تسوي شيء. لأن الواحد لما يكون في أزمة وفي عنده distress متضايق، لازم يصير عنده tolerance، تحمل، إنه انطر، اصبر، لا تصدر الحكم. لأن إذا صدرت الحكم الحين راح يكون most likely غلط وغير صحيح، لأنه مو مبني على معطيات صحيحة. يقول تعالى: ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا منو؟ إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. الله، يعني الله سبحانه وتعالى قاعد يبين شلون الإنسان بطبيعته يتسرع في الحكم، بس استثنى ناس. ففي المثال الأول في الآية الله سبحانه وتعالى يقول إذا الإنسان الله سبحانه وتعالى عطاه رحمة، زين، ثم نزعها منه، شو يصير بالإنسان؟ تسرع بالحكم، يأس وكفور، يعني جحداء، يعني يجحد بالنعم. زين، الله سبحانه وتعالى معطيك نعم دائما، بسرعة كذي حكمت إنه خلاص، وبسرعة حكم باليأس إنه خلاص وأنا رحت وأنا ضعت. ليش؟ هي شيء واحد، هو شيء واحد راح، ويمكن هالشيء لما راح، لما نزع، قد يكون الحين هو الخير لك، فلماذا اليأس؟ ولماذا هذا الكفران؟ ففي تسرع. المثال الثاني إن إذا الله سبحانه وتعالى عطى الإنسان نعمة عقب ضراء، فشو يحس الإنسان؟ يحس إنه إنه لفرح فخور. هم تسرع بالحكم إنه أنا ما شاء الله علي، واو صراحة بدعت، يعني إن أنا يبت هذا الشيء حق نفسي. لا، من قال؟ هذا فضل الله سبحانه وتعالى. فاستثنى الله سبحانه وتعالى منه إلا الذين صبروا. الصابرين هم اللي ما يتسرعون بالأحكام.
وعملوا الصالحات قريبين من الله سبحانه وتعالى، عندهم تأني، عندهم هدوء، في أمور تثبتهم، هذول لهم مغفرة وأجر كبير، يا رب تجعلنا منهم. فالله سبحانه وتعالى يعرفنا على اسمه الهادي لنعلم أن الإنسان في هذه المواقف يحتاج الهداية، يحتاج التبصرة، يحتاج أن الله سبحانه وتعالى يرشده، يهديه، فما يتسرع بالحكم ويقول خلاص انتهى. ونحن كل ما اقتربنا من الله كلما كنا أقرب لهداية الله سبحانه وتعالى. انزين، احنا لما نروح حق الدراسات شو تقول؟ تقول إن الناس اللي يكون عندهم تأني في إصدار الأحكام ويستخدمون المنطقية والهدوء لما يصير في أزمات وما يتسرعون يكونون أكثر قوة نفسية. ليش؟ لأنه يعطون نفسهم مساحة يفكرون بمشاعرهم، يفكرون بالأحداث، يحللونها، ليش كذي صار، فيكونون أقوى وأثبت وأقل عرضة للهشاشة النفسية. في قاعدة حلوة يستخدمونها بالCBT اللي هو Cognitive Behavioral Therapy. هذا الCBT عادة يستخدمونه في علم النفس وفي العلاجات النفسية، يستخدمون شيء يسمونه The ABC Model. ABC Model A اللي هي Activating Event، B Beliefs، C Consequences. A معناته الحدث اللي صار، يعني أنا الحين لما أجي بتعامل مع أي أزمة صارت لي لازم أثللها بهالطريقة. A Activating Event، الحدث اللي صار. B My Beliefs، أنا تفسيراتي للحدث، شنو قاعد أشوف الحدث. C Consequences، الانفعالاتي مع الحدث، شنو أنا راح يصير وتعاملي مع الحدث نفسه. يعني أنا بعطيكم مثال، أزمة مريت فيها، مثال الحدث ما عطوني الترقية. B My Beliefs، أقدر يا أن أنا أفكر تفسير الحدث، ممكن أنه مدير حاط علي ما يبيني أترقى، أدري أبي أعطيها غيري مثلاً. وفي تفسير للحدث ثاني ممكن يكون إيه صح السنة ما عندهم شواغر وعليهم ضغط سياسي ولا أي كان، يعني متفهمة. إنزين، فسي اللي هي الكونسيكونسز، تفاعلي مع الحدث، راح يكون على حسب شنو تفسيري للحدث. يا أنا ممكن أطالع إنه لما والله إنه حاط علي المدير ما شنو، فشنو راح يصير تفاعلي؟ إنه بزعل، والله بسحب على الدوام ولا أي كان. أو إنه إذا أنا كنت مفسرة الحدث إنه ما في شواغر إن شاء الله السنة الجاية، بقول ما راح يعني راح أتفهم وراح أقول خلاص والله أنا بعد خلي أتطور أكثر عشان أكون أقرب حق الترقية السنة الجاية، ولما يصير مضبوطين بالشواغر على الأقل أنا أكون عندي ميزات. مختلف تماماً. فلما الواحد يتعامل مع المواقف بهذا الموديل راح يخليه ما يتسرع بالأحكام. من الأمور الثانية اللي احنا نحكم عليها بسرعة في الأزمات، نحكم على الناس، نتسرع في إصدار أحكامنا على الناس. من يسوي شيء إيه بخيل، إيه متسرع، فلان كله متأخر، ما يصير. الأمر الثاني لازم نقدم حسن الظن مع الناس، ما يصير نقدم الشيء السيء، ما يصير سيدة لا أنا أدري هي ما تبي كذي، أنا أدري هي تبي تضرني، أنا أدري إنها ما تحبني تبي تقثني. ليش؟ أصلاً حسن الظن أسلم للقلب، مريح والله. لما أصلاً حتى لما أحد يقول لك، لما أحد يقول لنا أن ترى فلان حاط عليك وترى ما شنو، لا أقول لا أنا ما أحس كذي، إن شاء الله هو ترى أتوقع ما شافني عشان كذي مثلاً ما سلم، أو هو أتوقع ما يدري إن أنا متضرر بهالموضوع، بس هو أكيد أسلم للقلب. أما لما تسرع بالحكم وشيء سيء بعد يغلي القلب، يتعب، يصير هش، يفكر طول الليل ما ينام. ليش؟ على شيء هو أصلاً متسرع فيه. نيجي حق قصتنا اليوم. واحدة توها متزوجة، وبدال الناس تبارك لها، تدري وش كانت تقول لها؟ مبروك، بس الله يعينك على خالتك. كل حد مبروك، بس الله يعينك على خالتك.
الظاهر أنها الخالة معروف عنها بالمجتمع أنها شايدة، بس مع الأيام يعني ما قالت والله خالتي كلامها حاد ماني رايحت لها، لا يعني كانت من الناس اللي يعني بارتها وواصلتها ومأدية الواجب، وأصلاً حتى خالتها يعني بدأت تحبها، يعني حتى تقول لها أصلاً أن أنتي حسبة بنتي، أنتي مثل بناتي ومن هالكلام. فهي مستانسة بهذه العلاقة، بس تدري إنه يعني بيحوشها شيء كل مرة، بس صابرة. لما عيالها الله يحفظهم بدأوا يزيدون، وصار يعني مو كل مرة تقدر تروح لزوارة، مرة هذا مريض، مرة هذا عنده موعد، وتيجي يوم واحدة من الزوارات وتنزل عليها خالتها نزول بحياتها ما سمعت هذا الكلام من خالتها. المهم سكتت ونزلت دمعتها وطلعت تقول حق رفيجتها زوارتنا الجاية قربت وأنا جد محاتية، وفي يعني قرار بعقلي إني ما أبي أروح، وإن أنا بس خلاص خالتي بس بقطع العلاقة معاها. الكلام اللي انقال يعني يفرق عوايل. يعني قامت صديقتها هدتها وقالت لها شوفي، بالأخير تقطعين الزوارة معناته أن أنتي قاعد تعلنين حرب، أن أنا ما بيكم، وقد يتطور هذا الموضوع إلى أن حتى ممكن يأثر على علاقتك مع زوجك، لأن هذه أمه مو أي حد. فأنا أقول روحي وقولي هذا الدعاء، قولي اللهم اكفنيهم بما شئت وكيف ما شئت إنك على ما تشاء قدير، وقوليها وإنتي مستشعرة إن يا ربي تكفيني شرها، يعني يا ربي ما يحوشني شيء منها. وصج البطلة راحت وخذت عيالها ودشت وخالتها سلم عليها، هلا فلانة هلا بش، كأنه في الوضع ريستارت، كأنه ما صار شيء، صفحة بيضاء. لحظة شنو خالتي مش فيها؟ يعني الكلام اللي ذيك المرة يبين إن أنا يمكن لو أدش إن خالتي تصد، بس لا، كان خالتها تقول لها حبيبتي ما يخالف شوية نروح بالصالة الثانية؟ قالت لها حاضر. طبعاً هي رايحة وهي ما تدري شنو بيصير. تقول راحت الصالة الثانية، كانت تقول لها والله أنا بعتذر لك عن ذاك اليوم، أنا أولاً أكبر فيك إنك أنت جاية لزوارة، يعني هذا بحد ذاته أنت يعني إن أنت يعني إن شاء الله مسامحتني، يعني أنا جد تقول أنا اسمع خالتي اللي ما حد يقعد يعني بطريقها تتأسف وتعتذر كبيرة. احنا نبي نطلع ب3 أمور من هذه الحلقة. الأول، أتيقن بأن لي رب هادي هو الذي يهديني وقت الأزمات، فلا أتسرع إصدار الأحكام. 2، أتعامل مع المواقف بالABC موديل، دائما أفكر بالحدث وتفسيري للحدث وتفاعلي مع الحدث عشان يصير عندي هدوء وقت الأزمات. 3، لا أتسرع بإصدار الأحكام على الناس ويقدم دائما حسن الظن. ندعو الله سبحانه وتعالى ونقول اللهم اهدني وسددني. تراهم صدق كلمتين، بس الرسول صلى الله عليه وسلم قال حق علي بن أبي طالب يا علي سل الله الهدى والسداد، واذكر بالهداية هدايتك الطريق، واذكر بالسداد تسديدك السهم. فكل ما ندعي هذا الدعاء نتذكر هذا الشيء، اللهم اهدني وسددني. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. كم ضل عبدك يا إلهي فاهده بهداك يا ذا الهدي والإحسان، يا من أحاط بكل شيء علمه، ضعفي علمت وذلتي وهواني. روح
رحماك لم أقصد سواك، وغايتي قلب يضاء بحبك النوراني. مولاي كل اسم يطمئن خافقي، يخشاه بالتقوى وبالإيمان.